مما شرع لنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم في الفطر من رمضان زكاة الفطر. وزكاة الفطر جاء فيها حديث ابن عمر رضي الله عنهما: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر من رمضان صاعا من تمر أو صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين. هذا هو الأصل في مشروعية زكاة الفطر، ويجب إخراجها على الإنسان، يخرجها عن نفسه وعمن تلزمه مؤونته من زوجة أو ولد أو قريب إذا لم يستطيعوا إخراجها عن أنفسهم. فهي إذن يخرجها الإنسان عن نفسه وعمن يعوله ويلي عليه، وبخاصة ممن هم دون البلوغ فوليهم هو الذي يخرجها عنهم. وقد استحب سيدنا عثمان رضي الله عنه إخراجها حتى عن الجنين من باب زيادة الخير وزيادة الأجر والمثوبة، وهي تجب على من وجد مقدارها فاضلا عن حاجاته ليلة العيد ويوم العيد، فهي إذن تجب وجوبا موسعا بخلاف الزكاة، وهي أيضا تجب للفقراء. فبما أنها تجب بهذه الصورة، صورة الوجوب الموسع على كل من وجد مقدارها فاضلا عن حاجته ليلة العيد ويوم العيد، فهذا تشبه زكاة الفطر إذن التهادي بين المسلمين في ختام شهر رمضان، لأنها تجب على الفقير ويأخذها الفقير، يدفعها الغني ويدفعها الفقير إذا وجدها فاضلة عن حاجاته ليلة العيد ويوم العيد، فهذا يعطيها صورة كأنها نوع من التهادي بين المسلمين. وحكمتها لا شك جليلة، لأنها تظهر المواساة بين المسلمين والتعاون على البر والتقوى، وأيضا تبرز لنا ثمرة من ثمرات الصيام، ألا وهي الجود والكرم والإحسان للفقراء والمساكين والعطف عليهم. وقد جاء في حكمتها حديث ابن عباس رضي الله عنه: إنها طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين، فمن أداها قبل الصلاة يعني قبل صلاة العيد فهي زكاة مقبولة، ومن أداها بعد الصلاة لأنه أخرجها عن وقتها فهي صدقة من الصدقات. إذن يجب على الإنسان أن لا يؤخرها عن صلاة العيد يوم العيد، وإنما يجب عليه أن يخرجها قبل من وقت الوجوب من غروب شمس آخر يوم من رمضان إلى صلاة العيد، فيجب عليه أن يخرجها في هذا الوقت، ويجوز له أن يخرجها قبله بيوم أو يومين حتى تبرأ ذمته وحتى يتمكن من أدائها. فهذا الوجوب في أدائها ينبغي للمسلم أن لا يتأخر عن أدائها في هذا الوقت المحدد، لأنه تفوته فضيلتها، ولو أخرها لعذر فينبغي أن يسارع بعد ذلك إلى أدائها، أو أنه نسيها أو تساهل أو قصر في أدائها فهي واجبة في ذمته، يجب عليه أن يخرجها إذا ذكرها. وجنس الواجب فيها ما نص عليه حديث ابن عمر رضي الله عنهما، قال: صاعا من شعير أو صاعا من تمر أو صاعا من شعير. هذا جنس الواجب فيها، وهو طعام الآدميين. ووقت الفضيلة كما قلنا يجوز إخراجها قبل يوم أو يومين، ويتجلى فيها التحاب بين المسلمين والتعاون على البر والتقوى والشعور بمشاعر الفقراء والمساكين. وهذا من أجل حكم الصيام، أن تتجلى صورة هذه الأمة بأنها أمة واحدة كالجسد الواحد، يتعاطف فيها المسلمون مع بعضهم بعضا، ويتراحمون ويتعاونون على البر والتقوى، وهذا من أجل ثمرات العبادات على وجه العموم.
ومستحقو هذه الزكاة زكاة الفطر هم مستحقو الزكاة على وجه العموم، وكما ذكرنا فإنهم يأخذونها، وأيضا إذا وجدوا مثلها فاضلا عن حاجته ليلة العيد ويوم العيد فهم أيضا يجب عليهم أن يخرجوها. ولكن ينبغي للمسلم أن يتحرى في دفعها، فكما نعلم أن كثيرا من الناس الذين يسألونها ويطلبونها من الناس هم غير أهل حاجة، وهناك أناس حقيقة محاويج، وهناك جمعيات خيرية تجتهد في إرسالها لجهات فيها فقر وفيها حاجة وعوز، فيسع المسلم بل ينبغي عليه أن يجتهد في إيصالها لمن يستحقها حتى تقع مواقعها، وهي لا شك من أبواب القبول عند الله تبارك وتعالى، يقدمها المؤمن بعد انتهاء صيامه بين يدي هذا الصيام لتكون سببا لقبوله عند الله عز وجل. وليس صحيحا ما هو شائع بين بعض الناس بأن صيام رمضان معلق بين السماء والأرض لا يرفع إلا لزكاة الفطر، فهذا لا أصل له ولا دليل يثبته، وإنما هي مما يزيد المؤمن تقربا إلى الله تبارك وتعالى، وأيضا هي سبب لقبول هذا الصيام ولظهور المؤمن بمظهر التقوى والاستجابة لأمر الله تبارك وتعالى والاستجابة لأمر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ثمرة هذا الصيام أيها الأحبة ينبغي أن تظهر في حياة المسلمين تراحما وتعاونا على البر والتقوى، وشعورا بمشاعر الفقراء والمساكين، وأن يكون المسلم صاحب إحساس وقلب مرهف لمشاكل إخوانه وما يعترضهم من نكبات وأزمات، فهذا من أجل ثمرات العبادات أن يتجلى ذلك في علاقات المسلمين مع بعضهم بعضا. وهناك سؤال يكثر من كثير من الإخوة أنه هل يجوز للإنسان أن يوكل أهله في بلده لإخراجها عنه؟ فهذا أيضا مما سبق أن تحدثنا أن زكاة المال يجوز إخراجها في غير بلد المزكي ونقلها إلى بلد آخر أو إنفاقها في بلد آخر أحوج إليها، وكذلك زكاة الفطر لا حرج في نقلها أيضا من بلد المزكي لمن هو أحوج من أهل البلد الذي هم فيه، لأن الإنسان القصد منها أن تسد بها حاجة، وكما سبق أن تحدثنا أن أمة الإسلام واحدة، والمسلمون حيثما كانوا هم جزء من هذا الجسد الإسلامي الواحد الذي أراد الله تبارك وتعالى أن يكون هذا الجسد كالأمة الواحدة أو أمة واحدة يتراحمون فيما بينهم مهما تباعدت ديارهم ومهما نأت أوطانهم. نسأل الله تبارك وتعالى أن يختم لنا شهر رمضان بالقبول والرضا، وأن يجعلنا ممن صامه فأحسن صيامه وممن قامه فأحسن قيامه، وأن يتقبل منا صالح الأعمال، إنه سميع مجيب، والحمد لله رب العالمين.